والحمد لله واحد جاي للترجي باش يخدم على روحه وكريت، يعني الواحد وين نستحقوه، يعني القهوة، يعني وين يدخلوني نعطي مباراة باهية. إن شاء الله جات البطولة، وإن شاء الله الواحد يزيد يبرز ويخدم على روحه. والواحد طالب تو كان باش يخدم على روحه، يعني يسكر وذنيه ويخدم على روحه ونعمل على ربي إن شاء الله. ان شاء الله خالد. الواحد ياكل وهجي، يعني الواحد باش يخدم باش يفك بلاصته، وان شاء الله يعني الواحد يلقى باش يفك بلاصته ان شاء الله. كلمة اخيرة خالد جمهور الترجي. ان شاء الله نوعد جمهور الترجي يعني باش ان شاء الله نفرحهم ونقدم اضافه، وانا نحب الترجي برشا يعني من انا صغير، ان شاء الله نوعدهم باش نقدم اضافه ونفرحهم ان شاء الله. وليد، كان عندك سؤال؟ خالد، اي خالد، بصراحة يعني كل شيء ومشى على روحه، ماهر كنزاري مشى على روحه. كانت فما مشكلة ما بين خالد غرسلاوي وماهر كنزاري. شوف، جمهور الترجي الرياضي التونسي، خالد يعرف الحكاية هذه. انا ك animateur، c'est sûr فما مشكلة ما بين خالد غرسلاوي وماهر كنزاري. شوف، واحد يرجع له اصله، فهمت؟ وانا الترجي جمعية كبيرة برشا، فهمت؟ لا تاخذ لا عليا لا عليه هو، فهمت؟ وربي معاه، هو خدم على روحه، ربحنا معاه، خسرنا معاه، كاو تو جات الفرصة واحد يعني باش يتألق ويظهر إمكانياته إن شاء الله. يعني الواحد يخدم على روحه كهو.